الرجل هذا فكر قابي ناس واجد، ومنهن الوالدة وعمتي وناس واجد جيران نعرفهم، وعندي واحد صاحب حتى هو. أنا ما شفتش على النت، أنا نشوف في ناس تطلع وتحلف وتقطع إنهم هم تشافوا وتعافوا، وكنت مصدقهم صراحة. يعني كنت مصدقهم الناس اللي على النت هذول نشوف فيهم، كنت مصدقهم. لكن صدقت أكتر الوالدة كانت تاني، وسنين سنين يا سنين صحت الوالدة في 5 يوم. الوالدة كانت عكس نظام الدكتور، سبحان الله. كأنك الدكتور يقولك ما تاكلش دحي، أمي تاكل في دحي. يقولك ما تاكلش دجاج كل لحوم، أمي تاكل في دجاج، ما تاكلش في لحوم. أمي عكس نظام الدكتور ضياء، وديمة تعبانة سبحان الله كيف صحت. أنا بس طالع، مش إني نثبت للناس اللي مكذب هذا يمشي ياكل دحي ويمشي ياكل دجاج على راحته، لكن نا ورب الكعبة طالع بس على حاجة واحدة، نبي نشكر الدكتورة، مش عارف كيف نشكره. أنا حنزل صدقة، ووعد مني إني حنزل صدقة جارية للدكتور ضياء العوضي، حنزلها عندي أنا في الصفحة. اللي موش عاجبه كلام الدكتور ياكل دجاج، مالك ومال الناس. في ناس خفت عن النظام هذا، في ناس خفت في ناس صح جديات قالت تكي 100%. خلاص معناها أنت ما فيش داعي يا حاج، أنت عدي كل أدوية وكل دجاج وكل دحي. ما عليش رقيت لك أنت من النظام. بس خلاصة القول، الله يرحمك يا بروفيسور يا العالم ضياء العوضي، الله يرحمك، لأنك عريتم تعرايا، الله يبارك، عريتم شهادة لله أنك عريتم، بغض النظر عن أسلوبك، بغض النظر عن تهذيبك. ناس ما توصلش معلومة إلا بالطريقة هذه. أنت ذكي وعرفت كيف توصل معلومتك، الله يرحمك ويسامحك. ونسأل الله أني نكون شاهد عليك يوم القيامة، نكون شاهد عليك أنك أنت فكيت رقابي ناس واجد. السلام عليكم.